لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك. بسم الله، توكلنا على الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا سميتو، بسم الله، بسم الله. بلاتي، اللي عنده شي زهر يبان اليوم. بسم الله، لا لا، هكا. بسم الله، بسم الله، بسم الله. قول بسم الله، توكل على الله. انا نشوفوا. بسم الله. انا نشوفوا شكون هذاك اللي راضي عليه مو راضي عليه باه وراضي عليه باه ان شاء الله. بسم الله، توكلنا على الله. والسلام على المرسلين والحمد لله. غلبونا. يتملون ولا جمله دوار ما كفايو العين ويجيو من كذا حتى ويمشي حتى لاكادير يضربوا يعني تماره. اذا هنا قريب لهم، يجيو ان شاء الله ويتسجلوا وما يكون الا خير. غادي يكون غير الخير. لا لا يخطيك، هذا هو حنا مع المضمون الناس فيك. اللي عندهم واللي ما عندهمش. Donc غادي نبداو بالتشوير الطرقي. مرحبا بكم كاملين معنا في وكالة الأسفار للسياحة والخدمات الحج والعمرة Sentier Berbère اللي كاينه في تارودانت. غادي ندير لكم واحد الدويره قبل ما ندخلوا l'agence اللي فيها اكيد الحفل ديالنا ديال اليوم. فكتواجد في شارع المستقبل بنياره، عمارة نيت وعلي، شقه رقم 3، d'accord؟ بنياره البنات، يعني هنا قلب مدينة تارودانت. مرحبا بكم كاملين من طنجه حتى الكويره. ايوا اختي، تلاقيت مع صحاباتي الكبار والصغار وتصورت معاهم. شنو سميتك الزين ديالك؟ هاجر الغزالة الفنه بنت تارودانت. غزاله. يا اختي، تتبغيني تصوروا معايا العيالات وفرحت اختي وزغرتوا لي وشطحوا معايا. اختي سعداتي. الله يحفظك هاجر. تبارك الله عليك. السلام عليكم حبوباتي الغاليات، مشتركات وكذلك مشتركي قناة جميلة أونلاين. مرحبا بكم كاملين معنا في l'agence Sentier Berbère، l'agence البنات اللي كاينه في مدينة تارودانت واللي كترحب بكم كاملين من طنجه حتى الكويره. فين ما كنتي في المغرب التحقي ب l'agence، واكيد اثمنه ولا في الخيال ولا في الاحلام. مع Sentier Berbère كلشي غيدير عمره. انا متاكدة بان المغاربة كاملين والناس ديال الجالية المغربية وكل حبابنا اللي في قلوبهم الرحمة واللي عندهم عائلات ما فحالهمش، اللي عندهم ناس باغا تمشي للعمرة ولكن ما عندهاش، هذه هي الفرصه، ما تفلتوهاش. cotisation، كل واحد يدير شوية شويه، الخوت، الحباب، العمام، الخوال، نصيفطوا والدينا، نصيفطوا خوتنا اللي ما عندهمش، نصيفطوا خوالاتنا اللي كبروا ما عندوش، ما والداش، ما عندهاش اللي يحن فيها. هذه هي الفرصه. راه من 15500 درهم عباد الله كاينه عمره، وفي الايام العادية كتكون قل من 15، يعني قل من مليون ونص. ف هنيئا لنا ب l'agence Sentier Berbère من طنجه حتى الكويره. فين ما كنتي تواصلي مع الارقام اللي خليت لك ومرحبا بك. كاين des vols اللي غيمشيو ان شاء الله من اكادير، وكاين اللي غادي يمشيو من قلب كازا. وفين ما كنتي يا لاله مولاتي تواصلي معنا. ما غاديش نزيد نطول عليكم، غادي نخليكم مع الحفل ما شاء الله اللي حضروا فيه الناس ديال تارودانت واللي حضروا فيه مؤثرين صحفيين، واكيد تحية كبيرة للناس ديال تارودانت، الناس الحضور اللي كان معنا، بصحة الناس اللي فازوا او السيد اللي فاز او السيدة اللي فازت معنا في القرعة ديال العمره. فعقبال لكم كاملين والله لا يحرم كل من هو مسلم. بغيت نشير لواحد النقطة مهمة اللي هي الا عندك والديك، الا عندك شي حد كبير في العائلة وهو من ذوي الاحتياجات الخاصة، او لا عنده اعاقه، او لا ما كيشوفش مزيان، او لا مريض بشي مرض مزمن، او لا، ما تخافوش البنات، كونوا مطمئنين، صيفطوه بعينكم مغمضين. راه كاينين الناس، وسمعوني مزيان، اللي هما مختصين، كتزيدي واحد شوية وكانك معاه. بغيت غير نقول لك ما تهزي لهم حتى حاجه. Sentier Berbère كاينه هدا. للمزيد من المعلومات تواصلوا معهم وان شاء الله ما يكون غير الخير. ايوا اجي نديروا اليد في يد ونكسبوا كاملين شوية الاجر، تكسبوه معايا. مرحبا بكم في حلقة اليوم. مرحبا بجميله عندنا. الله يطول عمرك، حتى انت مرحبا بك معايا في la chaîne جميلة اونلاين. الله يبارك فيك. نتوما دابا كاينين في agence de voyage اسفار الحج والعمره. كاينه مجموعة ديال العروض بكود جميلة بطبيعة الحال، وغادي يتفضل سي عبد الرحمن باش يشرح لكم. جميع شهر تقريبا كتكون عندنا رحله. وغتكون فيها ثمن زوين. بطبيعة الحال ثمن زوين. هو علاش كنضربوا؟ الله يطول عمرك. نجريو، بغينا نكونوا يعني واحد l'agence اللي هي ديال الدراويش، ديال الدراويش وديال الناس اللي باغيين يمشيو يدوزوا العطل ديالهم في بيت الله ان شاء الله، في شي مكان طاهر، وما غادي يكون غير الخير. لا لا يخطيك، هذا هو حنا مع المضمون الناس فيك. اللي عندهم واللي ما عندهمش. عندهمش، على حسب. كاينين رحلات اللي هما غاليين في اوتيلات اللي هما كيكونوا قرابين للحرم بطبيعة الحال، وكاينين رحلات اللي كيكونوا رخاصين على حسب البعد شوية من الحرم. هذا كلشي غيكون زوين. كلشي غيمشي غيكون مع زوين. l'agence ديال دلال، كلشي غيدير عمره، كلشي غيدير حجه. بقية التفاصيل ان شاء الله. شكرا لك على وقتك الثمين، وان شاء الله غادي نبقاو مع سي عبد الرحيم معنا. ومرحبا بنا عندكم. مرحبا بك جميعا. الله يخطيك، الله يطول مرحبا عمرك. بك مدينة تارودانت، مرحبا بك بين أهلك وناسك. وناسك. وصحابك وصحاباتك، مرحبا، بارك الله فيك. مدينة تارودانت نورت بحضوركم. الله يطول عمرك، منورة بناسها وبحبابها. سي جميلة، هي بعدا كخلاصة يعني اليوم كان احتفال كما اكيد، ما شاء كان الله. احتفال، يعني افتتاح واحتفال كما قلت في التقديم. افتتاح ديال الوكالة اللي فات، يعني فرع جديد داخل مدينة تارودانت. هذا الفرع الخامس ما شاء الله. داخل مدينة، يعني الفرع الخامس للوكالة. نتمنى ان شاء الله تكون انت في كازا باذن إن شاء الله الله. قريبا عما جدا. قريب، عما قريب. ان شاء الله، donc انتظرونا. يعني كاين جوج فروع في مراكش كما قلنا، وفرع في الداخلة، وفرع في ولاد تيمة، وفرع الان في مدينة تارودانت. هذا هو الفرع الجديد. ولكن الميزة اللي درنا، حنا حاولنا ما امكن نخدموا على القضيه، يعني خدمنا على القضية ووجدنا فوج ديال تسعود وجانب خدمنا عليه الحمد لله هذا الشهر ونص هذا ويسر. تبارك الله، عمر بطريقة خرافية الحمد دغيا. لله، بسم الله ما شاء الله. الحمد لله، يعني في ظرف شهر ونص يسر الله، يعني فوج فيه 35 فرد. تبارك الله. غادي يمشي ان شاء الله يوصل نهار 9 جانفي. هما اللي حاضرين معنا في حلقة هما اليوم. اللي حاضرين اليوم في هذا الحفل، يعني كان افتتاح وكان احتفال بهذا الفوج الاول. اكيد، يعني بحضور إن شاء الله يكون ائمه. فاتحة خير. بحضور ناس كبار ديال المدينه. إيه، يعني تم استدعاء جميع الناس، يعني جميع الهيئات، يعني من السلطة المحلية زائد الصحافة. المنتخبين زائد جميع الناس اللي يعني المرشدين الدينيين اللي معروفين، المرشدين ديال الحج والعمرة اللي كانوا في الاقليم كامل. ما شاء الله. يعني مجموعة من المؤسسات، مجموعة من الناس اللي مؤثرين داخل المجتمع التاروداني المصغر، يعني في مدينة تارودانت، خارج مدينة تارودانت، يعني داخل المدينة وخارج المدينه. والحمد لله كما كتلاحظوا كان حضور مكثف، يعني فاق ما شاء التوقعات. الله، تبارك الرحمن. كان حضور وكان حفل. كان حفل جميل حفل جدا. جميل جدا، الحمد لله. الله سبحانه وتعالى يباركم. نتمنى الله يكون كيف قلت لك، نتمنى الله يكون فتحة خير لهذه الوكالة هذه، ونتمنى الله حتى الوكالة تكون فتحة خير لمدينة تارودانت. ان شاء الله. تكون اضافه لمدينة تارودانت. بالنسبة للوكاله كيف قلت لك، البرنامج الاول اللي كان ديال 9 جانفي خدمنا عليه ويسر فيه الله، غادي نخدم ان شاء الله نهار 9. وكاينه برامج كما تميز الوكالة بلي عندها برامج على طول العام، وكاين تكامل ما بين الفروع الخمسه، يكونوا في شهر جوج رحلات، رحله من اكادير ورحله من كازا. هذا هو النظام اللي كاين، رحله من اكادير داخل الشهر ورحله من الدار البيضاء. الصدمة هي الاثمنه اللي دايرين، راه اللي قلت لك يقولوا واش بصح هذه agence ولا هي كتفلاو على لا، الناس. شوف، انا الحمد هذه لله. بغيت النقطه، بغيت نفسر علاش انا جيت وديبلاسيت حتى لتارودانت. بالنسبة للاثمنه اللي كانوا، مثلا النموذج، الاثمنه اللي كانوا مثلا بالنسبة لشعبان ورمضان، هذه هي الرحلة اللي خاطر واحد شوية ديال النقاش. كانت يعني عمره فيها شعبان ورمضان ب 16500 درهم. صدمة. يعني فيها هذه 20 صدمه، ما يوم، فيها يمكنش. 20 يوم فيها شوية من شعبان ورمضان. يعني لحد الساعة باقي مفتوحة وعوده ثاني احنا في الباب. donc عمره رمضان ابتداء من 16500. لا، ولكن لا، شعبان ورمضان مش شعبان. شوية في شعبان. شوية في ودير رمضان. شوية في رمضان. 16500. وكاين برنامج جديد هو اللي وصلنا البارح، حتى هو ديال شعبان ورمضان في 15 يوم. الاخر شعبان. الاخر ديال شعبان. والاول ديال والاول ديال رمضان 16500 توصل البارح. جديد. زائد البرامج اللي كاين على طول العام كما قلنا، كاينه عمره اللي كانت في دوجنبير، وكاينه عمره اللي كاينه هي عمره ديال دوجنبير ديال 9 عمرات. ما شاء الله. وديال 12 ثلاثة هي عمره. العمرة اللي باقية هي 24 دوجنبير، هي اللي باقي فيها لحد الساعه، اللي باقي فيها من 24 دوجنبير الى 7 يناير. donc هذه اللي غادي نشوفوا، هذا التحق بينا مرحبا، الارقام ديال الهواتف حطيناها لكم على الشاشة باش تواصلوا ان شاء الله مع l'agence، واللي بغات تجي مرحبا. الناس ديال تارودانت مرحبا بهم، الناس ديال كازا تا هما مرحبا بهم. المغرب كامل. هم كما قلنا المغرب كامل. بالنسبة يتواصلوا معكم. لرمضان، بالنسبة لرمضان عندنا برنامج فيه 26 نقلبوا هذه قضيه. هي هي. هي هذه البنات. يعني هذه هما العمرات اللي بقاو. هادو هما اللي بقاو في هاد la date، يعني اللي بغات تمشي دابا تمشي في هاد la date من 24 ديسمبر حتى le 22 جونفي. هي ابتداء من 14000 درهم. علاش 14000 درهم؟ كان 13000 درهم 500، ولكن التغيير اللي كان في دوجانبير حاله خاصه، كيقول الاثمنه طالعين ديال الطيران. كل بار كيمشي، ومع ذلك راه ما شاء الله راه هي هذا اللي كان. مزيان. بالنسبة لعمره رمضان، هذا هو البرنامج اللي كاين ديال رمضان، ولكن هذا اللي انطلاقا من اكادير. D'accord، هذا ديال الاكادير. ديال اكادير. ديال الدار البيضاء ارخص من الثمن اللي كاين. ديال الدار البيضاء في 24900 درهم. 24000. 900 درهم. غادي نلوح لك الاستاذ. صافي، ان شاء الله غادي نافيشي عليكم هنايا. Donc تبارك الله عليكم، و j'espère ان شاء الله تكون مسيره موفقه، وهذه فقط بدايه. وشكرا الاخت جميل. مرحبا، الله ça fait plaisir والله العظيم. ديالك اللي جيتي من كازا. الله يطول عمرك، شرف لي انني نكون حاضره معكم اليوم في الافتتاح، شرف لي انني نكون حاضره مع الناس الفوج الاول ما شاء الله اللي غادي يمشي. سي نور الدين، مرحبا بك. الله فيكم. ان شاء الله انت اللي غتكون مؤثر في مرشد ما شاء الله. إن شاء الله. دائما هو اللي غادي تبقاو تشوفوا في الرحلات، واحد الانسان اللي طيب وعنده تجربه، خبره سنوات ما شاء ما الله، شاء تبارك الله. الرحمن. ما فين تبارك الله سنو. تبارك الله، صلاة على ألم يجدك يتيما؟ وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال اهل النار. اللهم اجرنا واياكم وسائر المسلمين اجمعين من النار، امين يا رب العالمين. والله الى مجلس هذا مبارك كرمنا به سيدي ربي سبحانه وتعالى. والله إلا نحن في نعمة عظيمة. نطلب الله تعالى، بسم الله وعلى بركة الله، افتتاح هذه المؤسسة، هذه الوكالة ديال الخير إن شاء الله. كما قال سيدي عبد الرحيم، هي وكالة راه عندها أهداف عظيمة، هي غادي يديروا للناس، يكونوا يسهلوا للناس ويكونوا لهم سبب باش يعتبروا ويحجوا. عبد الرحيم وسيدي الصالحي ولا سيدي السعيد ومن معه، كنطلبوا الله تعالى الله يرزق لكم النجاح. وصلنا لنهاية الحلقة مباشرة من مدينة تارودانت. نضرب لكم إن شاء الله موعد آخر وأكيد في مدينة أخرى، علاش لا. مرحبا بكم معنا حتى نتوما إلا عندكم محلات او des projets، مرحبا بكم معنا على قناة جميلة اونلاين، قناة الشعب، منكم واليكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تنساوش دائما même heure، même endroit sur ma chaîne. bye bye.